شيء كثير كبير رح يصير. سامي، وين بنتك رائد؟ كيف ماتت؟ مين قتلها؟ منا واعية على الخطر، يمكن تخاطر بحالها بدون ما تنتبه. أنا ما رح أقبل تطلع لا براسي ولا براس رونا. رح تتغير كل المعطيات. عم بتهددني؟ ثواني، من الأحد للخميس بعد الأخبار على LBCI وال LDC.